هنا أحمد يسأل يقول: أنا طالب جامعي وأصوم، لكن بالدوام ويانا أكو سافرات وبنات يخلن مكياج وطالع شعرهن، زين أنا شلون بصيامي بهالحالة؟ يعني مشكلة. نعم ويا انتم ما تفكونا من هاي السوالف. تريد تصوم حياك الله، ما تريد تصوم توكل، لا تظل تطلع لي اعذار وتطلع لي سوالف. والله انا صايم وهنا فرعات، شلون ابوي نروح نحبس خلق الله على مودك؟ تعال نخلي لبسنا بوشيات ونضم كلب تانكيات. حميد صايم، صايم عمار بن ياسر. شنو له؟ بنيه مفرعه يمك بقرباك مقلبتك تعترف بيك، ايش مالك انت ابوي؟ طب اخذ محاضرتك وتوكل وولي، لا تطلع لي سوالف. والله انا صايم وهي مفرعه وشلون بيه؟ شنو باستك؟ شو بقتك؟ قدت قميصك من دبر يا يوسف الصديق؟ فكرة شلون هذول عايشين بالخارج؟ شلون بينا انه تعالوا كون الاجنبيات كل ما يطلعن والله.